السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم والعود أحمد من جديد في برنامجكم الأسبوعي درر من سور، واليوم معانا صورة عظيمة من صور القرآن، ألا وهي صورة مريم. هذه الصورة هي الصورة الوحيدة التي سميت باسم امرأة. صورة مريم موضوعها الرئيسي إبطال نسبة عقيدة الولد لله من المشركين والنصارى. قال الله عز وجل: ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون، ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وفي هذه الصورة بيان سعة رحمة الله عز وجل بعباده جل وعلا، حيث ذكر اسمه الرحمن قريبا من 16 مرة. سورة مريم من السور المكية التي تكلمت عن رحمة الله عز وجل بعباده المؤمنين. مناسبة اسم السورة لمحورها هو ذكر مريم العابدة التي بلغت مبلغا عظيما في مقام العبودية لله تعالى. تأتي قصتها وقد ظللتها الرحمة وشملتها في كل لحظة من لحظات حياتها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آسية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران، وفضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. قدم زكريا بين يدي دعائه لربه سبحانه وتعالى 4 أمور، وحري بمن تحلى بها أن يستجيب الله دعاءه. الأولى أن يكون عابدا لله عز وجل. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. الثانية أن يكون مخلصا لله جل وعلا إذ نادى ربه نداء خفيا. الثالثة أن يكون مفتقرا ومنكسرا بين يدي ربه جل وعلا. قال: رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. الرابعة أن يحسن ظنه بربه أن الله عز وجل يستجيب دعاؤه. ولم أكن بدعائك رب شقيا. أهل الدعاء لا يعرفون الشقاء. شيخ كبير في السن وامرأة عاقر سأل الله عز وجل الولد، لأنهما يعلمان أن الله على كل شيء قدير، وإذا بالله جل جلاله يبشرهما بغلام اسمه يحيى وجعله الله نبيا. قال زكريا عليه السلام: قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال: كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. هو علي هين، والله تتلاشى جميع المستحيلات عندما تقرأ هذه الآيات، فلا تفكر في صعوبة أمرك واستحالته، ولكن تذكر قدرة الله عز وجل وعظمته. تذكر دائما أن ما كان عندك عسيرا فهو عند الله يسيرا. استبطأ الوحي عن نبيكم عليه الصلاة والسلام فترة، فنزل جبريل، فقال النبي عليه الصلاة والسلام متشوقا لجبريل ولما ينزل معه من الوحي: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فأنزل الله عز وجل قوله في سورة مريم: وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. نبيكم صلى الله عليه وسلم اشتاق للقرآن واشتاق للوحي. أما اشتقنا أن نكون من أهل القرآن؟ أهل القرآن هم أسعد الناس. ولعلني أبدو بخير دائما وأفيض بالبسمات قرب الناس، وسر أن كتاب خلاقي معي أفلا تطيب بذكره أنفاسي. أكثر الناس محافظة على صلواتهم هم أشد الناس ضبطا لشهواتهم، ولا تغلب الشهوات إلا مع إضاعة الصلوات. قال الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. ما هي النتيجة إذا ضيع الناس الصلوات واتبعوا الشهوات؟
قال الله فسوف يلقون غيا، أي عذابا شديدا مضاعفا. ثم استثنى الله من هذا العذاب من تاب. قال الله عز وجل بعدها إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الله عز وجل ما أرسل الرسل وما أنزل الكتب وما خلقنا وأوجدنا في هذه الدنيا إلا من أجل أن نحقق التوحيد. آية واحدة في سورة مريم قد جمعت لنا أنواع التوحيد الثلاثة: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. أما توحيد الربوبية: رب السماوات والأرض وما بينهما. توحيد الألوهية: فاعبده واصطبر لعبادته. توحيد الأسماء والصفات: هل تعلم له سميا. أعظم ما يعظم في القلوب توحيد علام الغيوب. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. إذا أردت محبة الله ثم المودة في قلوب المؤمنين فأقبل على الله عز وجل بصدق، فإنه ما أقبل عبد بقلبه إلى الله إلا أقبل الله بقلوب المؤمنين إليه حتى يرزقه مودتهم ويرزقهم مودته. قال الله عز وجل في سورة مريم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وفي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا نادى جبريل فقال: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، وينادي جبريل في أهل السماء: يا أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، فيوضع له القبول عند أهل الأرض. اهتم أنت فقط بالطريق الموصل إلى الله، والله عز وجل سيتولى طريق إيصالك للقلوب. في سورة مريم بين الله لنا ثمرات التقوى، ومن ثمرات التقوى تجنب المعاصي. قالت: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. ومن ثمرات التقوى وراثة الجنة. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. ومن ثمرات التقوى النجاة من النار. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. والمتقون يحشرون إلى الرحمن وفدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. والمتقون لهم البشائر في القرآن. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. فبالتقوى نفوز بجنة المأوى.